داك الصوت اللي كيجي من ال contacteur ديال التزنزين، عندنا جوج ديال les circuits magnétiques لداخل. ال circuit magnétique الاول كيكون داخل هنا في la bobine، في ال partie fixe، وال circuit magnétique الثاني كيكون شاد في ال partie ديال les contacts هنايا كما كتشوفوا. دابا ملي كتدخل الغبرة هنايا لداخل، كتعزل ما بين ال circuit magnétique الاول وما بين ال circuit magnétique الثاني، ومنها كيجي داك الصوت ديال الزنزين ديال le champ magnétique. السلام عليكم اخوان، معكم مغلي. اخوان، بغيت نشارك معكم هاد la vidéo. غادي يتواصل معايا واحد الاخ بخصوص هاد الجهاز ديال ال contacteur. الاخ طرح سؤال، قال لي: ودي عندي واحد ال contacteur بحال هذا وتحرقات ليه البوبينه، يعني la bobine ديال ال contacteur تحرقات. قال لي: واش نشري contacteur جديد او لا نبدل غير la bobine ديال ال contacteur؟ واش la bobine ديال ال contacteur كتباع؟ بالنسبة للاجهزة ديال les contacteurs الاخوان، فيهم بزاف ديال الانواع، كل بوبينه و la tension ديالها. كاين la bobine اللي كتشتغل بال AC، كاين بال DC، وكل بوبينه و la tension اللي كتشتغل بها، وكذلك كل contacteur و les contacts ديال puissance شحال غادي يتحملوا ديال التيار. بالنسبة la bobine ديال ال contacteur الاخوان، la bobine راه كتباع، يعني البوبينه راه كتباع، كل بوبينه و la tension ديالها. مثلا عاود باش تمشي تشري contacteur مثلا ب 300 درهم ولا 400 درهم ولا 600 درهم ولا 500 درهم، شري غير بوبينه ديال ال contacteur راه كتباع. كما كتشوفوا معايا هنا الاخوان، مثلا هاد جوج ديال les contacteurs معروفين، فين ما مشينا غادي نلقاو هاد les contacteurs. هاد les bobines ديال هاد les contacteurs راه كيتباعوا كما كتشوفوا، يعني هاد les bobines ديال les contacteurs راه كيتباعوا، يعني فين ما مشينا غادي نلقاو les bobines ديال هاد les contacteurs. ولكن كاين بزاف ديال الانواع ديال les contacteurs، كنقلبوا على البوبينات ديالهم ما كنلقاوهمش. من الاحسن الاخوان نعاودوا ال bobinage، يعني نعاودوا ديك البوبينه اللي تحرقات. مثلا عندنا contacteur، عينا ما نقلبوا على la bobine ديالو ما لقيناهاش، نعاودوا ال bobinage، البوبينه اللي تحرقات. وكذلك ال partie de puissance، مثلا عندنا contacteur البوبينه ديالو مثلا في حاله جيده، la bobine مزيانه ما تحرقاتش، ولكن les contacts ديال puissance تحرقوا، مثلا داز معاهم واحد le courant اللي هو كبير و les contacts لصقوا. حتى ال partie de puissance راه كتباع الاخوان. وكذلك الا عندك هذا الجهاز ديال ال contacteur راكب في شي ارموار وكيتصدر داك الصوت ديال التزنزين ديال le champ magnétique من الجهاز ديال ال contacteur، حاول ما امكن يا اخي الكريم تفتح الجهاز ديال ال contacteur، راه كيتفتح، ونظف ال contacteur من الداخل. راه غير الغبره، الغبرة كتدخل ما بين ال circuit magnétique اللي fixe وال circuit magnétique اللي موبيل اللي شاد في ال partie ديال les contacts. ملي كتدخل الغبرة بيناتهم ما كيتلاقاوش، يعني الغبرة كتعزل بيناتهم، ما كيتلاقاش ال circuit magnétique الاول مع ال circuit magnétique الثاني. هنايا من تما كيجينا داك الصوت ديال التزنزين. يعني بلا ما تلوح داك ال contacteur وتشري contacteur جديد، حاول ما امكن تفتح ال contacteur وتنظف ال contacteur من الغبرة من الداخل. اخوان، هذا هو la vidéo ديالنا، كان معكم مغلي الكتريكال وشكرا لكم.